حيت لطفي قال لي بانك انت مجمك وسطل. انا مجمك وسطل؟ قال لك باللي انت كتغدى بالزبده ولا confiture، بصح؟ انا كنتغدى بالزبده و confiture. والله يا اختي يا لبنى وما تساليني حلوف، يوما كان الطاجين غنمي ولا بقري ولا عجلي اما كنتغدى. شوف راه كاينه حاجة اخرى، ولكن انا راه حشمت نقولها لك. غير قولي يا اختي لبنى ما تحشميش، قولي. قال لك باللي انت ما كتفطرش. والله يا اختي يا لبنى وما كان 6 ديال البيضات و4 ديال الجباب من الرايب وقرعه ديال العصير قد هكا اما كنفيق. مناش؟ من القلبه. ويلي والله منين نسمع حتى نخزو. شوف شتي انا ونكون بلاصتك نطحنو في الطحانه د القهوة. شوف يا لبنى الا بغيتي تكوني معايا مزيان ملي ينزل.